السلام عليكم صديقاتي، مرحبا بكم في قناة ام عبد الرحمن تعليم كروشي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. عواشركم مبروكه، الله يدخل علينا وعليكم الصحة والعافية باش ما كنتمناو ان شاء الله. اليوم جبت الجديد، والجديد دائما كيكون اجمل مع قناة ام عبد الرحمن تعليم كروشي. كيف وعدتكم دائما ملي كنقول لكم غنجيب الجديد فاكيد كنكون عند الوعد ديالي، وكنجيب دائما الجديد ديال الكروشي، لا في الالوان ولا في الاثواب وكذلك حتى في الخدمة. قبل ما نبدا كنشكر جميع الاخوات اللي كيتابعوا هذه القناة، شكرا لكم وحده وحده، شكرا على التعاليق ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم. فإلا شفتوني غبرت عليكم فقط كيكون شي عمل في يدي، كما قلت لكم عندنا شي عمل ان شاء الله رمضان كنكون مشغولة فيه، اللهم بارك وزيد في ذلك. وكذلك باش كنوجدوا بحال هاد الاطلالات ضروري ما كنغبر شوية، ولكن دائما كنخلي فيديوهات شورت كنشارك معكم المنتدى، باش كنخلي دائما كنخليو باش التواصل، يعني باش كنشوفكم يعني فين مشيتو، شنو بغيتو، كنزل لكم الزواقات القدام جداد. هذا اللي كاين. نبداو على نوريكم القندوره الشكل ديالها كيفاش جات. الا كتذكروا طبعا الاخوات اللي عاد دخلوا وشافوا هذا الفيديو مرحبا بكم، كنتمنى الفيديو يعجبكم وقناتي كذلك. الى عجبتكم اشتركوا وفعلوا الجرس وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو المحبين لهذه الهواية هذه، شكرا لكم. وبالنسبة للاخوات الاصدقاء والمتتبعات ديالي الوفيات القدام غادي يعرفوا هاد السواقة ديال الفراشة، راني شاركتها بزاف ديال الاعمال، بزاف ديال القنيطرات اللي شاركتها معكم العام اللي فات وكذلك حتى لهاد السنة. فالاغلبيه كنت شاركتها معكم السنة اللي فاتت كاملة قنيطرات كانوا د العواشر د رمضان ود الصيف ود العيد، منهم د الجوهرة، منهم د القنيطرات. المهم هاد الزواقه هادي دائما تعرفات عند قناة ام عبد الرحمن تعليم كروشي، وكنت شاركت معكم، طلبتوا مني شرح الطريقة ونزلتها معكم في القناة. شاركت معكم كنت شي ساعة عملت فيه الفيديو ديال الشرح ديال هاد الزواقه ديال الفراشة كتجي غزاله. المهم نرجعوا للموضوع ديالنا، نوريكم الشكل ديالها. واخا تبدل الثوب تبدل اللون، ولكن الزواقه واخا ملي كنبدلو حتى الاطلاله اللون اولا حتى الفصاله كتبدل، ولكن هي هي. باش غادي تذكروها وعجباتكم غادي تلقاوها في الشاشة فوق، غتلقاو الفيديوهات ديال الشرح ديالها كامل من الاول حتى الاخر. المهم الفيديوهات الشرح ديالها غادي ننزلهم لكم، وفي الاخر ديال الفيديو غادي تجبروا الفيديوهات الجوهرة. المهم اللي كيخصو هاد الزواقه هادي كاملين كاينين تما. نخليكم شوفوا الاطلاله ديالنا اليوم كيف جات هاد القندوره هادي، وقولوا لي رايكم وشاركوها معايا في التعاليق. جزاكم الله كل خير، كتفرحوني بالتعاليق ديالكم، شجعونا من باب التشجيع وب les likes بالتعاليق باش نزيد نستمر في هاد القناة ونعرف بان كاين ناس كينتظروا مني الاعمال ديالي، فكنكون جد سعيدة كنجبر التعاليق ديالكم. المهم ما نزيدش نطول عليكم، غادي نخليكم مع الاطلاله ديالنا. هانتوما اول حاجة غادي نبدا بها من العنق، حيت دائما كتكون هاد السواقة اما نصف طوق اما حتى الاسفل. فاليوم عندنا القندوره كاملة، يعني على حسب الرغبة وحسب الطوق ديال ال client، هي وما بغات، يعني واش من الفوق غير حد الطوق ولا حتى لتحت. يعني اليوم حنا عندنا الزواقه من الفوق حتى الاسفل. هانتوما شوفوا، يعني من الفوق حتى الاسفل. هانتوما كتجي غزاله صراحة، القندره جات غزاله تبارك الله وما شاء الله على اليدين اللي كيخدموا الصنعة وبصحتها مولاتها. وكما قلت لكم الزواقه واخا كتبقى هي كتبدل في ال couleur وفي الحرير حتى اللون وفي الثوب كتبدل، كتقول جديدة ولكن هي غير اللون وال couleur هو اللي يبدل ديالها. ها انتم كما قلت لكم غادي نبداو من هنا من العنق، حنا هابطين. ها انتم شوفوا، ها انتم صديقاتي شوفوا الزواقر كيف هابطة تبارك الله ما شاء الله. قل هو الله احد، جات غزاله غزاله، انا حمقتني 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 مع الثوب ديال الحرير كيزيد يعطي فيه الخدمة ديال اليد، كتجي تعطي كما قلت لكم كتجي غزاله في الخدمة ديال الحرير. ها انتم شوفوا كتحمق، وكذلك حتى في الا جات نصف طوق حتى هي كتجي مزيونه. فكنظن هاد الزواقه كاع اللي كنت شفتوها عندي كاملة كانت من الفوق حتى الاسفل. ها انتم. جات غزاله. اللون ديالها كريمة مغلوق مزيون بزاف، يعني كيجي بحال ذهبي. المهم التويب مزيون وحتى اللون. فهاد القنيدره غزاله غزاله ديال العريسات وديال النفيسات اللي كيستعملوا بحال دابا نفايس اللي كيبغيو لهنا يعملوا هاد القنيدرات. كذلك حتى المناسبات العراس، كما كتعرفوا بان العواشر على ابواب، الله يدخل علينا بالصحة والعافية يا ربي. فكنبحثوا على بحال هاد الخدمة هذه. كما قلت لكم دابا عاد هذا الثوب هذا كيتقنوا الخدمة ديال اليد، يا الرنده يا الكروشي. بما ان دائما انا كنعتمد على الرنده باش كنوقف القندوره ديالي، واخا انا كنخدم بالكروشي كنعتمد على الرنده. فتبارك الله المعلمة ديالي ديال الرنده الله يعطيها الصحة كتقنها لي مزيان ما شاء الله عليها. ها نتوما دائما انا كنعمل رنده في الشرك جا على الجلاب ديالي كاع من نهار بديت معكم في اليوتيوب ما كاينش شي قندوره ما شاركتش معكم الرنده والكروشي، الرنده والكروشي. هاد التوابات هادو ما كيتقنوش الخدمة ديال المعلم ولا الخدمة ديال التسفيفه. كلشي انا كيعجبوني، كنحترم جميع ديال الصنايعيه كاملين كيحمقوني وكاملين كنحتاجوهم، كل تا شنو كيبغي. المليفه بغيت الثوب ديال خدمة المعلم هذه اليد. اما هاد التوابات الجوهرة وهاد التوابات هادو كيتقنوهم 100%. وثقوا بيا واستفدوا من هاد النصائح اللي كنقول لكم. كيجي معاهم هاد الروندا والكروشي كيتقنوا الكانتيو، كيجي يعني هو الثوب طايح، فالخدمه ديال اليد او الرنده كتجي معاه. وحتى الخدمة تاع غير يعني كراي ديالي والتجربة ديالي، يعني تبارك الله ليك شحال وانا كنخدم في هاد القنادر كنعرف شنو كيصلح لهاد الثوب وهاد الثوب، يعني كفكرة ممكن تاخذها ممكن لا. فقط دائما كيف ما تعودتوا عليا كنبغي نعطي شي فكرة، نصائح للمبتدئات عفوا، خصوصا انا عارفه البنات وكذلك حتى المعلمات اللي كيتابعوني كياخذوا بعين الاعتبار هاد الافكار اللي كنعطيوهم ومشكورين. وكذلك انا مشكورة على هذا الشيء، يعني انا كنشكر راسي لان كنعطيو واحد المعلومة. حتى حنا ما كرهناش شنو واخا كنتعلموا، ولو كنتعلمنا دائما كنفتشوا في الجديد، وما كتعلم دائما وكتستافد من التجربة حتى كتجربها بيدك. يعني بحال دابا الثوب حتى كتكون جربتيه بزاف المرات كتعرفوا شنو كتصلح له الخدمة. مهم دائما هذا هو الجوهرة كيجي فيه مزيان. شوفوا الخدمة تبارك الله. مهم واخا طولت عليكم، دائما المقدمة او لا يعني كتكون في الوسط الفيديو كتكون فيها استفاده ومعلومات. وانا عارفه بزاف ديال الاخوات كيدخلوا عندي من الفيسبوك ولا من انستغرام كيقولوا لي حنا راك شكرا على استفدنا، ولا حتى في التعاليق دخلوا شوفوا التعاليق ديال الفيديوهات القدام ولا جداد، ضروري شي اخوات كيشاطروني راي كيقولوا لي ام عبد الرحمن عندك الصح، سير كمل راه حنا معاك، راه بصح عندك فكرة هذيك هي مزيانه استعملناها. مهم انا هكذا كنبغي نعطي يعني شي حاجة للمبتدئات المعلمات. كما قلت لكم كاين معلمات والله العظيم كيتصلوا بيا ماشي حتى من المدينة ديال تطوان، من كازا، من مراكش، كاين واحد الاخت من السوس، يعني كثار. انا يعني ما كنعقلش عليهم والله ما كنعقل عليهم، كيتصلوا بيا كل مرة واحدة شكرا عجبتني ديك السواقة، عجبتني ديك القندوره. فبصحتكم. غير هي بالمناسبة ملي جات الفكرة بعض المرات كنجبر شي اخوات كما كتعرفوا انا الانستغرام عندي صغير، الصفحة ماشي كبيرة، فعلى داكشي الا بغيتو تدعموني دخلوا الصفحة ديالي وتابوناي معايا في انستغرام فضلا وليس امرا، تشجعوني نزيد طلع الصفحة ديالي. كنجبر شي اخوات كيهزوا الصورة ديالي ديال القندوره ديالي والاعمال ديالي وكينشروها في الصفحة ديالو وكيكون عندهم ال poste طالع. انا ماشي كنقول ما تهزوهاش مزيان، انا مادام خرجت من اليوتيوب يعني كنشر الصنعة ديالي، فانا حتى بغيت نشر انا الناس كاملين عامة، ولكن للتذكير فقط هزوا ديك التصويره وكتبوا الاسم ديالها، يعني ما تحيدوش القناة الاسم ديال القناة وتنشروا تقولوا العمل ديالكم، ما تكذبوش. فاحنا كنشروا كنبغيو الفائدة، كلشي يستافد كلشي يتعلم، ولكن نرجعوا لموالي الاصل، يعني دائما ذكروا مولات ديك الزواقه مولات ديك القندوره. انا واخا نهز شي حاجة ولا عمري ما هزيت، ولكن حتى الا كنقول لكم غادي نقول فلانه وفلانه، فهمتي؟ ف انا قناتي كاملة ما شاء الله اللهم بارك، الاعمال كاملة ديالي عمري ما هزيت شي حاجة، ما كيهزوهاش اصحاب القنوات. ولكن انستغرام واحد السيدة ومن دخلت عندها بلوكاتني، فقلت لها اختي بالصحة مزيان منين نزلتي الصورة ديالي، ولكن كان ممكن زعما ننزل الاسم ديال القناة باش الناس يعرفوا بان داك العمل ديالي. بلوكاتني مع الاسف. مهم هذا ماشي موضوعنا، غير جات الهضرة مع بعطيتها بان منين تهزوا اولا تنقلوا الزواقه ذكروني، او لا طاغيوني، او لا مهم طاغيوني باش نعرف بان كاين متتبعات كيهزوا العمل ديالي فقط. يعني دائما كنشكروا هذاك مول المجهود. حنا راه مادام خرجنا اليوتيوب كنزلوا الصنعة، فبغيناها تنشر، كلشي يستافد، كلشي يتعلم، هذا يتعلم مع هذا، هذا يدي فكرة مع هذا، هذا يستافد مع هذا. ولكن ذكر الاسماء ما فيها بس نذكروا مول ديك الزواقه، مول ديك الصنعة فقط. وشكرا حتى اللي هزو ما قال ما ذكرني شي كنشكرو. الصنعة باينة والحاجة باينة. يمكن المحتوى ديالي باقي ماشي يعني الصفحة ديالي ماشي مشهورة او لا قناتي ماشي مشهورة، ولكن الحمد لله كاين واحد الاقلية اللي كتعترف وكاين واحد الاقلية لا. مهم تبارك الله عليكم كاملين، واللي هزها بصحته واللي ما هزاش كذلك، واللي اعترف شكرا له مشكور على الاعتراف، وكذلك حتى اللي ما هزش ماشي مشكل. المهم سمحوا لي على هذه المداخلة، ولكن غير جبت الهضرة لان كاين بعض النماذج كيستعملوا الصور وما كيذكروش، فحشومه شوية جات صعيبة. انت تعمل واحد المجهود وواحد اخر يهزها هكذاك وما يذكركش فيه. انا كنقول فقط غير ذكرني، يعني جبدني غير في ال tag، طاغيني ام عبد الرحمن او ذكر الاسم ما فيها بس. مهم الصنعة دائما مولاها معروف والخدمة معروفة، اللهم لك الحمد. مهم كنتمنى ما كنتش طولت عليكم او لا تقولوا لي علاش خلطتي في الموضوع. كنتمنى هذا المحتوى اللي كنعطيكم يوصل لكم كيف كنزلوا من القلب ديالي، يوصل لكم من القلب وتستافدوا وتعلموا وتاخذوا بهذه الصنعة اللي بيدكم، يعني تستافدوا شي حاجة لراسكم من ولادكم الديور ديالكم. هذه هي الرسالة ديالي في هذه القناة، هي نعلم الصنعة او نوصل الكروشي كيف ما وصلني انا. شكرا لكم وحده وحده، ما تنساوناش بالدعم، ما تبخلوش علينا ب les likes، اشتركوا، بارطاجيو القنوات، يعني ماشي غير ديالي، كاع شي حاجات اليد اللي كتستاهل تبارطاجي شي ربة البيوت ما نبخلوش عليها. شكرا لكم وحده وحده، الى الفيديو القادم باذن الله، وعواشركم مبروكه مرة اخرى.